السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحة؟ اليوم ان شاء الله غنخدم معكم هاد الخدمة هادي، 6 دقات gourmette وكوزه صغيرة. هانتوما انا دابا بحال غنبدا معكم من الاول، انا غادي نخدم دابا عادي 6 دقات. بسم الله. كنخدمو 6 دقات عادي، كنمشي نتوما كنكمل الكوزه، كنمشي كنعاود نرجع في الخدمة باش كتجينا هاد المسافة هادي. انا غير دابا كنعطيكم ملي غنخدم نكمل نوريكم كيفاش، غنوريكم ملي غنسالي الخدمة. دابا مشيت عاود رجعت، غنعاود عاوتاني نخدم سطر اخر. صراحة هاد الخدمة راه خدمة غير ما عمرني ما خدمتها في القناة ديالي. دابا كنخدمو الدقة الاولى، كنخليو الثانية، كنخدمو الثالثة، كنخدمو هادي حتى هي اللي حداها، كنخليو هادي وكنخدمو الاخرى. صافي كنضرب هنايا، كنرجع كنعمر هاد العوينة بجوج دقات، وكنخدم هاد اللي خدمنا الوسط دقه، وكنعاود تاني نعمر هنا جوج، كنخدم هنايا نضرب هاد الدقة، كنعاود نرجع كنخدم عادي. يعني كنمشي ونعاود نرجع، نعاود تاني نخدم تاني نمشي. دابا كنرجع دابا انا غادي نرجع نضرب هنايا، وغادي نضرب الدقة الاولى وغنعمر، غنجيب الخيط عندي هكا غنعمر هنايا كورميط واحد. دابا كنضربت هنايا، خدمت هنا وغنعاود نخدم هنا دقه، وغنخدم هنا نقص هنايا ونخدم واحد هنا، ها جوج، كنخدم هنايا هاد الاخرى بحال هكا، كنرجع ندير نفس الخدمة اللي خدمت هنايا، كنعمر هاد العين بجوج، كنخدم هاد الدقة هنايا اللي حداها الوسط، كنعمر عاوتاني هاد العين بجوج، وكنخدم هاد الاخرى هادي. يعني دائما تحسبوا باش تبقاو، يعني باش ما كتكررش لكم الخدمة، ودائما غادي ب6 دقات. صافي كنرجع دابا نخدم عادي. واحد، ها جوج، ها ثلاثة، ها أربعة، ها خمسة، ها ستة. صافي دابا غادي نخدم، نرجع بالخدمة. هي راه كتجي زوينة، كتخدموها يعني من الفوق لتحت الجلابه، يعني بغيت تخدموها هكا في المليفه، في كريب، يعني في ثوب ديال الشتا، كاشمير، يعني خدمتها كتجي زوينة صراحة. تقدروا تخدموها حتى ب 8 دقات. غادي نرجع. دابا غادي نعمر، كنخدم الاولى بحال هكا، كنجيب الخيط عندي هنا، كنعمر واحد، جوج، كنخدم هاد الدقة اللي حداها، كنرد الخيط اللور، كنخدم عاوتاني هادي بحال هكا، يعني جوج دقات، كنخدم عاوتاني واحد، ها جوج، كنخدم هادي. صافي كنبقاو نخدمو نفس الخدمة، يعني نبقاو نكررو نفس العملية هنا حتى كنكملو بحال هكا، يعني واحد، جوج، ثلاثة. ملي غنكمل ثلاثة غادي نرجع معكم. دابا مشيت بالسطر المرة الاولى، جيت ومشيت ورجعت ومشيت عاوتاني ورجعت. دابا غنخدمو هاد الكوزه هادي، كنخدمو هكا واحد، جوج، كنخليو وحده، كنقزو عوينه وكنمشيو كنخدمو عادي. كنرجعو بالخدمة، كنوصلو لهاد العوينة كنعمرو فيها جوج بحال هكا، كنخدمو عاوتاني نضربو في الثوب، نرجعو كنخدمو الاولى، كنعاودو نقصو هادي ونديرو العوينة الثانية عاوتاني من هنا نفس الشيء، كنخليو كنقصو كنخدمو عوينه هنايا. دابا غادي نرجعو نخدمو نعمرو هاد العوينة جوج، وغنجيو لهاد العوينة حتى هي ونعمروها بحال هكا. صافي غادي نرجعو عاوتاني غادي نقز هادي ونعمر العوينة، هذه هي العوينة الثالثة، نخدم هنا. عاوتاني كنقز هادي كنخدم هكا. دابا جيت رجعت عمرتهم. دابا هنا فاش غادي نرجع انتبهوا معايا. دابا هنايا غادي نخدم، ولكن ما غنخدم لا عوينه لا والو، غنمشي بالسطر عادي بحال هكا، غنخدم السطر نمشي به عادي، يعني غنخدم بحال هكا سطر بحال عادي. نمشي ملي كنكمل هاد ثلاثة العوينات كنخدم، كنرجع نخدم عادي، يعني كنمشي وكنرجع عاوتاني. دابا ملي كنمشي وكنرجع عاد عاوتاني كنبدا نحل في العوينات، يعني في هاد السطر هذا ملي كنكملو هاد العوينات كنرجع به عادي. دابا غادي نحل عوينه بحال هادي، ها هي كنخدم عاوتاني ثلاثة الوسط، كنعاود نحل عوينه اخرى. هانتوما دابا بحال غادي نرجع كنسد في الكوزه. هانتوما نتمنى تكون هذا الفيديو استفدتوا منه. بالنسبة للبنات اللي مبتدئات، نتمنى انه الشرح ديالي يكون مفهوم. خيط صافي. دابا ركبت الخيط، غادي نرجع كما قلت لكم كنبداو نسدو في هاد الكوزه. نقصت وحده، عاوتاني غنقص هادي، غنخدم العوينة اللي حداها. كنخدم هنايا جوج، نعمر جوج في هاد العين هادي، عاوتاني نعمر هنايا جوج. صافي كنرجع نخدم هاد الدقة هادي. كنرجع نخدم عادي، كنوصل هنايا كتبقى ليا دابا عوينه وحده، ها هي غادي نخدمها نعمرها. كنقص وحده، نخدم هنا صافي. وكنرجع صافي. دابا هانتوما نتمنى هاد الخدمة تكون عجباتكم، هي راه صراحة كطلع زوينة. نتمنى هاد الفيديو يكون عجبكم، متنساوش تفعلوا الجرس باش ان شاء الله اي حاجة خدمتها طلع ليكم. صافي وكنخدم. بالنسبة لهاد ملي كنكمل هاد الكوزه كنشد صافي، كنشدو هنا، يعني العبار هاد المسافة اللي كنخليوها هنا كنخليوها هنا. هانتوما هاد الخديمه راه كتجي كما قلت لكم زوينة. ان شاء الله الى فيديو قادم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.